لكن malheureusement ضيفتي لليوم لا تحترم مواعيدها. موعدنا الأربعة في المباشر، 4:04 تجي ضيفتي وتقول يعني بعض الشروط، ما تسألنيش هذا ونحي لي هذا وعلمني بالأسئلة وأسئلتك ما يعجبونيش وأعرف كيفاش تسألني وكيفاش تحاورني. malheureusement madame ما نخدمش بالإملاءات وما نخدمش بالطريقة هذه. نعتذر من المستمعين على 20 دقيقة تأخير، ونعتذر أكثر على الاختيار يمكن اللي ما كان الصائب، لكن هذه الخدمة وهذه أجواء المباشر. سيدتي الكريمة، أنت اليوم مقدمة برامج زادة، تجربة جديدة عليك نعرف، لكن المباشر يبقى صعيب شوية زادة، ونحاول نتفهمك انه كي نقولوا الأربعة مش معناها 4:17 نجيو، ما تنجمش تجي الأربعة، ما تجيش الأربعة. ضيفتي كانت مريم بن مامي. الطريقة كما قلت ما تعداش، وما نقبلش شكون باش يحكي هكايا، وخاصة ما نقبلش شكون ما يحترمش الناس اللي قاعدين يسمعوا فينا. نعتذر منكم الناس انتوما اللي قعدتوا معنا 20 دقيقة. malheureusement ضيف آخر في المباشر ما يجيش في وقته، ما يحترمناش، donc نخيروا ان تتعدى ساعة من الموسيقى والفن اللي يعجبكم ان شاء الله، ونحاولوا ما عادش نخليو حلقات للمباشر، نوليو نرجعوا للتسجيل.